أصلي سنة أصلي سنة لكسوف قمري ركعات مستقبل قبلتي أداء لله تعالى. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إني وجدت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدمير وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. اغفرني وارحمني واذكرني واهدني رب اغفر لي وارحمني واذكرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده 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 سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. اغفرني وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نصلي سنة لعيد الفطر ركعتين مستقبل قبلتي أداء لله تعالى. الله أكبر. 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إني وجدت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا
وأنا من المسلمين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. اغفرني وارحمني واسكنني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مسكوبة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر ويعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. اغفر لي وارحمني واذكرني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد كما وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أصلي على آثار الميت أربع تكبيرات فرض الكفاية لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تحرمنا بعده واغفر لنا وله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحان من لا ينام ولا يسوء سبحان من لا ينام ولا يسوء سبحان من لا ينام ولا يسوء. الله أكبر. الله أكبر. سبحان من لا ينام ولا يسوء سبحان من لا ينام ولا يسوء سبحان من لا ينام ولا يسوء. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحان سجد وجهه الذي خلقه فسخر سمعه وبصره بحوله وقوته. الله أكبر. الله أكبر. Ya Allah, hamba bersyukur pada ini karena hamba sudah melewati perjuangan hamba kuliah yang mana saat ini hamba sudah pada semester akhir dan masa bersyukur kami bisa melewati beberapa semester yang menurut hamba sulit ternyata telah
yang pasangan terus kali Allah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يقوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن أنه لا سبحان الله سبحان الله وبحمده الحمد لله. الحمد لله رب العالمين وبكل نعمة وشكر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم. نويت ذكرا تقربا إلى الله أقر ذكري فاعلموا أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 لا إ
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين. حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اغفر لي ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب وداويها وعافية الأبدان وسبيها والنور الأبصار المهديين وعلى آله وصحبه وسلم. خمسة وتوفي بها قرابة الفاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما وفاطمة. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة اللهم إني أسألك الجنة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم الفقر والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسجوع ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة انك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا نبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحه. الحمد لله رب العالمين يا رب يا نستعين صراط المستقيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا الله يا رحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلنا بالايمان كاملين وللفرائض معدل وللصلاه عابدين وللزكاه فاعلين ولما عندك ظاهرين ولعفوك راجين وبالهدى متمشيين وعن الاقوى معرضين وفي الدنيا زاهدين وبالقضاء راضين وللنعماء شاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامه شاهدين والى الارض واردين والى الجنه داخلين ومن النار ناجين وعلى شرير الكرامة قائدين وبحور العين متزوجين ومن سندس واستبرق وتيفات متلبسين ومن طعام الجنة
آكلين ومن لبن وعسل مصفى إلى شاربين بأكواب وأعبارك وكأس من معين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشهر مباركة من السعداء المقبول ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين وصلى الله على سيدنا النبي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان القدوس ربنا ورب الملائكة والروح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم والحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم انا نسالك السلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين أبدا يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشوعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم إن الدعاء أفكارك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرة قدرتك والعصمة عصمتك اللهم إن كان رزقي في السماء فأمسكه فإن كان في الأرض فأخرجه فإن كان مؤثرا فيشفه فإن كان كرما فطهره فإن كان بعيدا فقربه بحق دعائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك آتني ما آتيت عبادك الصالحين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم نويت التيمم لإتباعة الصلاة لله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kenikmatan Islam, iman dan takwa pada kita semuanya. Kedua kalinya salawat serta salam kita tujukan pada baginda Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya hingga akhir zaman. Yang terhormat para dewan penilaian ujian majelis dan yang saya hormati dan banggakan para penonton video kultum ini. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang pentingnya ilmu sebelum berbisnis. Yang mana pada zaman sekarang ini banyak sekali orang-orang yang menganggap mudah menjadi seorang pebisnis. Yang dibutuhkan hanyalah modal usaha, memahami produksi dan teknik pemasaran atau promosi. Namun sangat disayangkan, banyak pebisnis yang justru terjerat ke dalam praktik riba atau kegiatan transaksi yang dilarang dalam agama Islam. Yang artinya masih banyak dari mereka yang belum mengetahui bisnis yang sesuai dengan syariat, yang sesuai dengan tuntunan syariat agama Islam. Di sini saya akan menjelaskan secara singkat beberapa jenis-jenis bisnis yang dilarang dalam agama Islam, yang mana dalam bukunya Syekh Dr. Shalih bin Fauzan Al-Fauzan yang judulnya Forbidden Business Transaction in Islam dalam kurung Al-Buyu Al-Munhi Anha fil Islam tutup kurung, yang mana bukunya ini menjelaskan jenis-jenis bisnis yang dilarang dalam agama Islam. Yang pertama, bisnis yang melarikan seorang muslim dari waktu ibadahnya, yang mana dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim,
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Yang artinya, hai orang-orang yang beriman, apabila disuruh menunaikan salat pada hari Jumat, maka bersegeralah kamu pada mengingat Allah dan tinggalkanlah jual beli, yang mana yang demikian ini lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Apabila telah menunaikan salat, maka berterbalanlah kamu di muka bumi dan carilah karunia Allah dan ingatlah Allah banyak-banyak supaya kamu beruntung. Quran surat Al-Jumu'ah ayat 9-10. Yang mana dalam firman Allah di surat Al-Jumu'ah ayat 9-10 ini tentunya sudah sangat jelas bahwasanya seorang muslim jika berbisnis jangan sampai melupakan waktu ibadahnya. Dan oleh Allah SWT tentunya membolehkan lagi berbisnis atau di arti Quran surat Al-Jumu'ah ayat 9-10 ini yaitu jual beli. Jadi setelah menunaikan salat maka carilah karunia Allah, yaitu salah satunya dengan jual beli. Yang kedua, bisnis dengan menjual barang yang dilarang, yang mana Allah SWT sudah mengharamkan jual beli barang atau makanan yang diharamkan. Misalnya menjual khamr, minuman yang memabukkan, daging babi, patung, atau segala sesuatu yang banyak mudaratnya. Yang ketiga, berbisnis dengan menjual sesuatu yang akan digunakan untuk melaksanakan hal-hal yang diharamkan. Contohnya, saya contohkan seorang penjual menjual sebuah pisau yang mana calon pembelinya membeli untuk digunakan pembunuhan, yang mana jual beli ini dinyatakan haram atau dilarang untuk dilakukan. Yang mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Maidah ayat 2, Bismillahirrahmanirrahim, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Yang artinya, dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa, dan jangan tolong menolong dalam berbuat dosa dan pelanggaran. Yang keempat, berbisnis dengan menjual sesuatu yang tidak dimilikinya. Yang mana saya contohkan, saya menjual gas LPG 3 kg, yang mana saat itu stoknya habis dan ada orang yang mau membeli, dan saya terima uangnya dan saya beli dulu ke pangkalan yang menyediakan stok gas LPG, yang mana perbuatan tersebut tentunya dilarang dalam agama Islam. Yang mana dalam sabda Rasulullah SAW tentunya sudah menjelaskan secara jelas melarang kita berbisnis dengan menjual barang yang belum dimiliki. Sebagaimana yang terjadi ketika sahabatnya yang bernama Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu datang pada Rasulullah SAW dan berkata, ya Rasulullah, ya'tinir rajulu yas'alni bai laisa indi ma abi'uhu thumma abi'uhu minas suqi faqala la tabi' ma laisa indaka. Yang artinya, ya Rasulullah, ada orang yang datang padaku lalu memintaku barang yang tidak aku miliki, barang yang aku jual, kemudian aku membelinya ke pasar. Lalu Rasulullah SAW bersabda, jangan kamu jual barang yang tidak kamu miliki. Hadis riwayat Ahmad dan disahihkan Su'aib al-Arnaud. Yang kelima, berbisnis dengan cara yang menipu, yang mana saya contohkan, saya menjual sebuah laptop ini dengan keadaan laptop sudah tidak baik, sering lemot dan wifi-nya kurang baik untuk digunakan. Maka saya tidak jelaskan secara detail kepada calon pembeli jika laptop ini kondisinya sudah tidak baik, lemot, dan penggunaan wifi-nya juga kurang baik. Maka dari itu perbuatan tersebut tentunya sudah dilarang karena menipu. Bahwasanya laptop ini dikatakan masih bagus, tetapi nyatanya sudah tidak bagus kondisinya. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh dalam hadis riwayat Muslim dalam kitab jual beli nomor 883 dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW pernah melewati sebuah tumpukan makanan, lalu beliau memasukkan tangannya ke dalam tumpukan tersebut, lalu jari-jarinya basah. Maka beliau bertanya, apa ini wahai penjual makanan? Ia menjawab, terkena hujan wahai Rasulullah. Bila Rasulullah bersabda, mengapa tidak engkau letakkan di bagian atas makanan agar orang-orang dapat melihatnya? Barang siapa menipu, maka ia bukan termasuk golonganku. Wah, Rasulullah sudah memperingatkan jika kita berbisnis dengan cara menipu, maka bukan termasuk dari golonganku. Maka dari itu kita harus berhati-hati dan harus benar-benar jujur dalam kita berbisnis. Jangan sampai kita menipu pada calon pembeli yang akan membeli dagangan kita. Demikianlah yang dapat saya sampaikan beberapa jenis-jenis bisnis yang dilarang dalam agama Islam, dan semoga apa yang sedikit saya sampaikan ilmunya pada kesempatan ini bermanfaat bagi semuanya. Dan saya mohon maaf yang
yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata kurang tepat dalam menyampaikan, karena saya juga masih dalam masa belajar untuk menjadi seorang dai. Mari kita tutup kultum pada kesempatan kali ini dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.